يا سلام يا سلام. شفت الجمال عامل ازاي؟ ليمونه فاتحه بقى كده وجميله وطريه، بس عامله ازاي جميله والله العظيم. نضربها في المصفى بتاعتنا كده. طبعا احنا ما بنحطش الميه دي ما نعملهاش، ما دام هناكله بسرعه ما بنحطهاش، بنعمل ميه جديده خالص. خلصنا اهوت، يبقى يبرد خالص ونعمل بقى ايه، نرجع بقى الخلطه بتاعتنا. الليمون اهو خلصناه وبرد اهوت. نجيب بقى البرطمان بتاعنا اهو، احنا معقمينه ومخلينه، بص مخلينه جميل، وعاملينه زي ميه سخنه وعاملاه فيها، وبعدين ايه اقوم حاطه في البتاع. جبناه كويس، شوف الحوض بتاعها. قلت بقى يا بنتي ايه، اعملي بقى كده زي من الستات كده الشاطره اللي بتعمل الليمون. خلصنا. بدأنا بقى ايه نمسك ليمونه ليمون، اقفشيه ما اوعي تسيبيه. ليمونه ليمونه كده، نحط قرن شطه كده. بصوا يعني مثلا ايه كل دور كده نحط ايه دور قرن شطه كده معاه، يبقى طعمه احلى من الليمون كمان. يعني عايزاك تمسكي الليمونه تجيبيها من كل يوم. شفت اللي ماسكه عسكري انجليزي؟ كانك ماسكه عسكري انجليزي. بنسيبه؟ ما بنسيبوش طبعا. اهوت ونكمل بقى، هكمل كل البرطمان وارجع لكم.